ولا شي. عندك حيت تحطني في الموضع لا تبقاش توصي، حيت عارف راه لا دامي، راه انا كنعنى بلا دامي، ماشي كاين شي ناس. جايبو حتى انت. ياك حنا تنبغيو شوية عجان كبرى وشوية عجان. وشي ناس لابسين شاشيه بحال لا نايضه فيه بوطه. اش لابسه؟ السلام يا الله ما السلام. تسمعنيش عتيف المعاني، ما تسمعنيش. هي راه لابسه حمر. إيه. بلا ما نقول كاع، بلا ما نقول السمية. الحاج الخلافة. توجل. شوف لنا عافاك اش كيقولوا لي الا كاين شي كمونتيرات. هي الا كاين شي واحد اللي قال شي سؤال ولا شي بغى عاشر اللهم بارك. وبغى الجواب، احنا موجودين. كاين لا دامي اللهم بارك كيسولوا فيك حدا انا سمكناس وناس ها هو بدا ناس فاس. ايه. ها. ها هو بدا تيتفتف. اش كيتفتف؟ اش كيتفتف زاد اللهم لك الحمد. قرا مزيان، قرا مزيان. شكون؟ قرا مزيان الكروميتات. ها قرا انت. شوف لي انا الحاج إبراهيم. خارج من سميتو. اسيدي. خصك تزيد لهاك شوي باش تكبر. روملتي. واخا مرحبا، زيد اسيدي شوية اللي الله يرحم والديك. هاجاك زيد. ما مشينا حتى بقول. زيد واحد 2 سنتيم راه خصها في l'écran تما، زيدها ليه. ها سيدي ها. ماشي ناس مكناش دو. هكاك. هاي قال لك تحية السي ابراهيم. تحياتي الناس. ماشي دا واحد ابراهيم اخر. واحد. ماشي انا. هذا راه ما كيقولش الكلام لا. والله يرحم والديك، انا مكناسي الا كنت انا نيت، الا ما تعاود تصيفط واحد ال commentaire اخر ولا كاين شي ابراهيم اخر، الله يرحم والديك لما قولوا لي دروب تما السيد هو شوفوا. ها تحت. اييه. انا دقسوا حيت الراس تاعتهم. انا راه ما ورينو. كنعرفش ليش. يلا الله يرحم والديك. مرحبا. مرحبا بكم ومرحبا بنا عند السي حدا والسي حميده. واخا هاكو كان. سيادنا مرحبا بكم في هذا المباشر مع هاد الخوت ولا هاد الاصدقاء. عندنا واحد القعيده هنايا في السطح، قعيده مو قال هذاك متواضعة، بغينا نفرحوا بالحباب ونقعدوا الارض هكا قال هذاك، وبنادم يقولها وضحك عليها ونبسطوا ونسمعوا اخباره ويسمعوا اخبارنا. هذاك ما كان. ايوا هذا ما كان. سيدي الله يقوي الخير. اقول لها الحاج الخلافة. نعم حتى. فين درت لنا واحد التهامي؟ تهامي؟ ايه. ايوا راه ما سقاد له شي جاوده حتى. ايوا اش كنديروا ايوا؟ تهامي راه حيت كيسقاد له راه ما كيضيعش الزرود. ايه ويني واش نبقاو هكا؟ هي اللي قلت له تعالى وما جاش، راه ما سقاد له شي. ايوا راه فوق الطاقة حتى راك عارف. ياك اسيدي. فوق الطاقة لا دامي راه لا الا. ما لقاش اما كي. ايوا راه ما كيضيعش الزرود. ايوا عليها داكشي اللي كنشوف. تيجي. انت الحاج علي كي دايرة الامور بعدا ليها في تيزكاغين، كاينه شي فلاحة، كاين شي خير؟ ايوا الحمد لله الحمد لله، هاد الشتا دروك اللي طاحت هاد الشيء الحمد لله. دابا الزريعه الناس راه تيحصدوا راه تيدرسوا. ياك عرفتي الناس بعدا تلعب على الله. حاتين على الله، كل شيء على على الله. مولانا، الله يجيب الرزق. امين. الله امين. الله يكثر الخير. وانت الحاج ابراهيم واحد الوالد لاباس عليه؟ او الحمد لله. مجاهد شوية في ديك الفلاحة عنده، كي دايرة ديك الغابة عنده؟ ايوا مزيان. الحمد لله هاد الساعة الحمد لله، اللهم لك الحمد. الله يجيب لكم الرزق، ياك سمعت؟ ربنا رب العالمين، الله يحفظكم اسيدي والله يكثر من مثالكم. ايوا سيادنا مرحبا بكم، واشرنا واشركم بروكا. غنشوفوا الا كاين شي واحد هكا اللي كيسول شي سؤال ولا شي. اي نكسون عندنا، نكسون عندنا ناس زمان تزكاغين. أيه. نكسون عندنا. اييه. ايه. دوك نقولها له. هي مع الحاجة عليه حاجة والحاج. هذا ما اول حاجة ما عرفتش يذكرني سميتو دروك. هذا. واش دير معايا؟ الحاج علي والحاج ما حاش انت. الحاج. الله ينس حجه. لا حيت مشيت للحج، مشيت غير للرشيديه كاستيه ما توليت. انا بحال يوم ما تعرف انت راه دوك الفليسات أنا تقدر تيبان- تكون ما عرفت درتوها في قبكم. انت وجيت ها الحسد، ها هو الحسد بلا حاجة ولا ايوا راه ديرها انت. يلا. هو سيدي قال لك السي ابراهيم محلاها جلسه معاكم، والله يبقى عليك السلام. لا جلسه حيدي الحاج ابراهيم وانت جي. اييه حيد الحاج بر كيفاش قلت اييه. الله يبقى عليك ويستر. ها هي الصفحة ديالنا راه في الكومنتيرات، ها ديروا لنا abonner. درتها تما. ايه ديروا لنا abonner. الله يبقى صح. عليك الستر. كي كيديروا يديروا هذا abonner وريها لي. إيه، abonner تدخل هكا وتدير هذا كتعبز الاشتراك تما. هذا ايه. واخا. الاشتراك. أييه. تدخل في الكومنتات وقيسها. وكتقيس ديك اسيدي الحمرة قال لك تما. اسيدي حميده راه قلنا له يجي ودرنا معاه الوقت هنايا والميعاد وراه ما جاش، راه هكا كيدير حميده. إيه، بغيت ما عنده نسولك عليه، كلمة. بغيت نسولك عليه من قبيل. غتبقاو تقولوا لي راني انا ظلمت وراني كذا، راه هو راه كيتعدى عليا. واش انت كتقول لي التهامي في الراحة حميده ما كاينش. ايوا لا لا هو تلف الوقيته دابا، حميده تلف الوقت. ها هو سيدي يا سيدي هذا ماشي كماه. هاد التمغراوي قال لك اسيدي فين راه القوقاو؟ آه. راه غزو اخي. اسيدي راه كاينه راهو قبل العامة. ما خلاوش حبوبه. عطينا حدا. راك غير مع المشار هنايا. حدا. نعم. بقات ديك الكاطويه ياك. لا بلاتي عاد نمشي بعدا نشوف راني داير واحد الشويربه تما طيب. الا لقيتها طابت راني نجيب لكم تشرب واحد شويربه. سيري الحبوبه. وديك الكاطويه دروك داخل عليك بالله. راه ملي نزلوا عندي هما غير التميشير. غير هزها خلافه، غير هزها. ما كان غير الشطب. لا واش سامحين اللي وكان؟ غير هزها خلافه. سامحين كاملين. عطيها له الحاج علي راه من الصباح هو مقيل عليها. لا خليها مقاده الطبيسير هكا، لا بغا يهزها. ما مقاداش. هذه تاع ديك تاع ودرسه. ماشي. كاطويه حستونا عليها. ما تنقمعش دروك. هو قال لك اسيدي، قال لك الحسن، قال لك اسيدي حميده غادي يخلص القوقعة. حميده جات فيه النزله حيت ما جاش. خصو يخلصوها. يا قال الخوت درنا معاه الميعاد. درنا معاه الميعاد وما جاش. ما جاش. صافي. ياك فيه لا فوت. باينة. هذا غادي يبقى مازال عاد واش فيه. هاي نشوف بعدا. فيه لا فوت. الشويربه واش طابت. سير الله. الحاج ابراهيم انا كندير بالك زعما راه كنبسط انا زعما راك عارفني. بساط؟ كنضحك راه كلشي من هذا الحل عليها. داكشي علاش انت تحرك. هو اللي كيقول لي بدات كتنوشو. الشيطان. قول بسم الله. قول بسم الله. بسم الله. هز مغرفتك. بسم الله. وفرح براسك. بسم الله. بسم الله. بسم الله. اعطيني واحد معين قال الله يرحم والديك تما. ضروري؟ ايوا الا بغيت. ضروري. حقكم في الجنة. بسم الله. بسم الله. حقكم في الجنة. علاش خليتني زعما ياك؟ والنوبه وما جابت. واسيدي راه جابت لنا القدرة عند هاد الحباب هادو المبروكين. عقبال ان شاء الله يعاودوا يزورونا حتى حنا ان شاء الله. ان شاء الله بحول نزوركم ان شاء الله. بحول الله. ديك ولا بد ولا بد ان شاء الله. بعدا هاد الحاج علي راه فيه الزرده كنسالوه. كنسالوه الزرده. مرحبا عنا الله. اليوم ولا فوق حتى اليوم؟ هو يقول لنا فوق. لا ماشي اليوم. ما قالناش اليوم. دروك النيت. اييه. شربه خلافها. هذه هي الزرده؟ هذه راه ديال حده ماشي الحاج علي راه ما كنقبلش انا هكا. واش فرق حده معنا؟ واش فرق؟ لا حتى وحده وانتم وحدكم عافاك. لا ياك تا تاكل الطعام. اسيدي يا واش قالوا؟ انا ما بغيتش انا هذه. العين عادي. اش؟ ما بغيتش انا. قال لك هذه هي دروك. كيف زعما؟ قال لك دابا انت مشيت تكلفت الله يكثر الخير وسميتو قال لك هذه هي. انت فهمت. اي. كان قلت هو اللي باقي باغي شي حاجة اخرى انت؟ حتى انت معاه؟ باقي العصا؟ حتى انا ما بغيتش. لا الا بغيت العصا هي اللي باقي. لا ما بغيتش. اما الا الماكلة راه كنعاين على المساكيت والشلايد والدجاج واللحومات. انت بغيتي يقر فيك داكشي. والحاج علي واش كان سميري كان ولا؟ ملي صباح هو يدخل في كرشو وهو يدخل. انت بغيتي يقر فيه. هو تيزيد غير يضعف. دخن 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 دخن. حيت ما تيبان عليك والو. ما فيه نية. بحالو بحال حميدة. بحال جيت بحال ما جيتش. وعيدو راني سكت انا. لا لا ما سكتش. تقول له بعد الزردة. الحاج ابراهيم الله يرحم والدي. السي محمد سيدي قال لك السلام عليكم. عليكم السلام السي محمد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا. الزردة قال لك أسيادنا حقكم في الجنة، حقكم في الفردوس الأعلى. ايوا سيادنا مرحبا بكم. اللي جا للبلاد مرحبا به. وسبحان الله يرحمه. اللي جا لرفود 100,000 مرحبا. جي لرفود وسول على حده وحميده تعالى 100,000 مرحبا. ها الطبيعة ها الخضوريه ها الخير. وعندها كل جا الدويره ما يسويش في داخل. الجمعة القناة عندي جوج فوار شوية الدويره خلافات تما في الدويره يفرحوا بينا الله يجازيهم بخير. الله مرحبا. وهذا ما كان. وحنا عاوتاني مرحبا بكم عندنا في تيزكواغين. اياه جوكم ان شاء الله. الحاج ابراهيم والحاج علي يجيبوا كاين الدار. هو قال لك السيد مرحبا بكم عندنا في تطوان. مرحبا. مشاو تطوان في الصيف ياك اخيي. واكبر بكم. نجيو نصيفوا نجيو لمارتي ان شاء الله. حبيب الله. راه كتكون البلاد حامية في الصيف. نمشيو لتطوان. نمشيو لتطوان نتبحروا تما ياك. نمشيو معنا الحلو ندو حميده ندو كاع اصحاب البلاد. ايه نمشيو كاع كاملين. ايه الحمام ماشي للصيف. نجيو لمارتين تما ان شاء الله. من دروك. هاي لا الصيف من دروك حمات الدنيا عافاك. لا لا بس باقي الغربي. اش باقي؟ باشي مراو كيطرطق واحد دا. ما انا ما شفت والو. هذا صافي بغا يزرب هو يمشي يشوف البحر. ايوا مالك؟ ما عرفتش انت علاش. انا عمري شفت البحر انا في حياتي. هي الواد انت تشوف. هي الواد الويدان. والشعاب. الويدان ما عمرك الشعاب والسواقي. هي الماء مخوض. الله يجزيه الخير. الله يدير مشى معايا واحد النهار هذا انت تشوف فيه هذوك هذاك الشيء باش مشى على حال يمشي. هذاك هو انت تشوف قدام كاع. مشى معاك البحر. وداخل بجلابسو للبحر. فين عمري مشيت معاك البحر؟ ولا قوة الا بالله. مشى للبراج ديال الرشيدية حساب له البحر. الله يخليك من خلاص ابراهيم. البراج تحمك انت واش البحر داك؟ هذا ما كيعرف. مشى الحمامة مشى شي. كنت انا حمامه. تاع تطوان. الحمامة ديال تطوان. والله يعمرك. راه الحمامة اللي كاينه في مسكين. ما خرجنا نشوف مارتينو دزنا الحمامة direct. هو ذكر الله الحاج ابراهيم. قول استغفر الله. استغفر الله. حتى اللي بيتلف وحده هات. نشعل على واحد هو انت. نديرو دكه. سير. بريدة تاي. سير. ولا قوة الا بالله. وانت. وحات. وحنا هذا الزعف هذا. وحات. وين ابوه؟ ما نضربش. ما تضربش. ما تضربش تقريبا. ما هو هذا. نخلفه. شو ما درنا معصية. انا بونت. هذيك زلت لساني. استغفر الله العظيم. خصني دابا نمشي ما نعرفش غادي ندير شنو كاين 60 مسكين ولا ما عرفتش. وكاين 60 خلفه. يا 60 خلفه 12 الباتم. هما تعاود شي كلامي هو. لا ما يتعاودش. لا. يتعاود شي كلامي والله يرحم والديك. وشربتها شربتها يسمح لنا. الله يجعل شربتها السي ابراهيم. يرحم والديك راه نوضني غير في النعاس. ان شاء الله غير في النعاس نوضني مهنو. باش كما حتى دروك راه الخير اللي جا كل البلاد. وسيدي الله يرحم الوالدين. هكا. كنشكركم بزاف على هذه الاستضافة. مرحبا. وان شاء الله فاش تجي اللجنة تبغوا يديروا معاكم الاستجواب وداك الشيء دوك الطاقم ديال التصوير راه حنا غادي نعلموكم ونحددوا المكان وكل شيء ان شاء الله. صافي رسميتو. لا بدا هذوك نتكمل. لا حنا لا حنا مثلا نمشيو نقداو لكم الكاميرات ودوك التليفون وداك الشيء انت نتفاراو عاد تنطلعوا نقولوا داك ماشي دروك زعما يليكم كاع سميتو كيف تجي ديك الساعة تلاقيك مع مول الشيء الرضا صافي هكاك صافي ومنك ليه صافي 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 اقعد قاعد تمسى معنا الله يجعل البركة. قعد هنا درتني عيت هنا ولا ما كاينش باش تعالى تعشى. الله يعاونكم. يرحم والديك. قول. الله يجعل البركة. كاع انت عيالي ما كاينش باش تقعدوا تعالى مرحبا بك هنا. اذا شدتني الوقت راني نجي. مرحبا بك 100 مرحبا. الله يرحم والديك. الله يعاون. لا سير خير. الله يعاونك. تا كيسوق كاع ما كاين شي حاجة هكا كي سميتها تكون شي حاجة هكا ما بقاش يدير. خليه يخرج. لا خرج شنو خرج هو دوك صافي وصل كاع. لا انت دروك راه ما تفاهمناش قبيلات انا راه غير كيف فيقتك انت في النعاس انت مبهوط هذا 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 قلت لك تعال ما تخافش راه غير واحد السيد راه جا من الدار هاش تاع هي الصينية حط كاع انت في الطبلة هز هنا هكا. والله يهنيك الحاج علي صافي. مي غادي الله يهنيك نمشي نكمل نعاسي. وتكمل جاسك. بارك الله الحمد لله. بلاتي واش شديك يديك بالناس. انا الله يهنيك صافي. بلاتي شديك يديك اشمن. بلاتي هذوك تزدح شت ولا ولا تعال تعال يلا دير عملية باش فلوس. الله هو باش ان شاء الله نيت الا كان شي هكا وعاود كاع جا مرة اخرى ولا عاود جا شي ونقول له مرحبا تعال ان شاء الله ان شاء الله. هو هو ذاك راه فاش قاعد له. واش شريف؟ عيط عليه عيط. ايه شافك شافك. مع الله.